2025 انا جايين. نزيد نقول لكم حاجه، في 2025 معنا نجو عندكم ذم والله غير في بلادك تدي الكف وندي اختك قدامك ونروح. ما تربيتوش على قيم الرجولة وما تربيتوش. ودابا انت راجل، انت كتحسب على نفسك يا بونيف انك راجل. الرجال كيديروا هكا، انت الشماته اللي كيدير هاد التصرف اصلا الشماته، وبزاف عليك تكون راجل. وفوق من هذا جرب تهبط يماك للمغرب وتشوف اشنو غيوقع لك والمثالك اللي كيبغيو يدفعوا ديك السنطيحه ديالهم. الا كنتو تجيو على هدى من الله، مرحبا بالناس الطيبه، ولكن بحالك انت وبحالك بلا ما نهضر اشنو يوقع فيهم. والله يا يماكم حتى تبركوا على القرعه. سمحوا لي الناس اللي المتابعين ديالي، ولكن بحال هاد الناس خاصهم هاد اللفظ، كيفهموا غير لهاد اللفظ، قليل.